أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. سبحان الله. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب. سبحان الله. وفيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. سبحان الله. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. سبحان الله. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب. سبحان الله. وفيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. ودي
لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون صدق الله العظيم.